مدينة طنجة كتسابق الزمن باش إن شاء الله تكون في العطلة الصيفية في أبهى حلة ديالها. تحية حب وتقدير وإجلال لهاد الطاقم، لهاد الشباب ولهاد الرجال اللي واقفين على قدم وساق باش يرجعوا لنا مدينة طنجة في أبهى حلة ديالها. شكرا لكم على هاد المجهودات اللي كتبذلوها ليل ونهار، ليل ونهار خدامين. كندوز الصباح كنجبرهم خدامين، كندوز بالليل كنلقاهم خدامين، والاشغال ماشية بواحد الوتيره جد سريعة. كدوز في الصباح من نفس المكان، في العشية كتلقاهم ما شاء الله تقدموا بزاف في الاشغال ديالهم. الشكر موصول لواحد عامل البصمة ديالو في هذه الاشغال، من المسؤولين الى الناس اللي كيقوموا بهذا الحفر وهذه الالات كيخدموهم. ما شاء الله عليكم، اللهم يسر ومزيد من العطاء ان شاء الله باش بلادنا يد في يد تكون بلادنا احسن البلدان ان شاء الله.